ومن هنا بودنا أن يكون هذا اللقاء قد روعي في هذه الجوانب العظيمة: المحبة التي بيننا وبينكم، المسافة التي قطعت من أجلكم، الفائدة المرجوة التي نرجوها من هذا اللقاء. لا أريد أن أتحدث بين أيديكم، أريدكم أنتم الذين تتحدثون. إن كان عند أحد منكم كلمة أو لفظة أو سؤال أو اقتراح ليطرحها. معالي الشيخ سعد الشثري سلمه الله، سؤال: كيف يرى معاليكم دور الأسرة والمدرسة في حماية الناشئة من خطر التطرف والانحراف الفكري؟ من فضل الله عز وجل علينا أن جعلنا من أهل دين الإسلام، هذا الدين العظيم الذي ما من مشكلة ولا من أمر إلا وقد وجد الحل العظيم فيه. ومن هنا لو أخذنا بالتعاليم الشرعية فيما يتعلق بتربية الأسرة أو تربية المدرسة لأبنائنا، فإننا بإذن الله سنحميهم من الانحراف الفكري. الانحراف الفكري أمر شنيع، وهناك من يحاول إيجاده في مجتمعاتنا، ولذا لا بد من بذل الأسباب لإزالة هذا الانحراف الفكري. والانحراف الفكري جاءت الشريعة فيه بوسائل عظيمة كبيرة تجعلنا بإذن الله عز وجل نبتعد عن هذه الأفكار الدخيلة التي تصل إلينا. أولها زرع المعلومة الصحيحة في النفوس. متى زرعت المعلومات الصحيحة في نفوسنا بإذن الله لن يتمكن أصحاب العقائد الفاسدة من إدخال عقائدهم الفاسدة إلينا. والمعلومة الصحيحة تقطع الشائعة الكاذبة. وثاني هذه الوسائل بيان أصحاب الفكر السيء والتحذير منهم والتحذير من الاستماع إليهم. يقول الله جل وعلا: وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. فالمصادر غير الموثوقة لا يجوز لنا أن نعول على أخذ المعلومات منها. يأتينا إنسان يتكلم بخفية، يأتينا قناة تلفزيونية لا نعرف مصداقية القائمين عليها، تأتينا أشرطة لا نعرف من هو المتكلم في هذه الأشرطة ولا نعرف مدى الثقة به، ثم نأخذ المعلومة التي لديه. هذا سبب من أسباب الانحراف الفكري. ولذلك لا بد من بيان المرجعية العلمية التي نثق فيها. عندنا من فضل الله عز وجل في حائل وفي المملكة بعموم هناك علماء لا بد من الرجوع إليهم عندما تحدث عندنا أي مسألة. يقول جل وعلا: وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم. من هم الذين يستنبطون؟ هم العلماء الذين يستخرجون الأحكام الشرعية من أدلتها. ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا، يعني بترككم الرجوع إلى العلماء. وقال جل وعلا لنبيه صلى الله عليه وسلم مع عظم مكانته وعلو منزلته ويقينه الكامل، قال: وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم
حتى يخوضوا في حديث غيره، وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين. الوسيلة الثالثة من وسائل الأسرة والمدرسة لحماية أبنائنا من هذه الأفكار الدخيلة الحرص والمتابعة على هؤلاء الأبناء من الأصدقاء والأخلاء الذين يقودونهم إلى أمور غير مرغوب فيها، وذلك أن الصديق له تأثير على صديقه، وعندما يكون هناك اجتماع صداقة مبني على مخالفة الشريعة سواء في الأخلاق أو في العقائد الفاسدة، فإن الإنسان يكتسب من صديقه ما لا يتصوره. ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: المرء على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: مثل الجليس الصالح وجليس السوء كحامل المسك ونافخ الكير. حامل المسك إما أن يهبك، وإما أن تبتاع منه تشتري، وإما أن تجد منه ريحا طيبة. ونافخ الكير إما أن يحرق ثيابك، وإما أن تجد منه ريحا سيئة. ولذلك لا بد من رعاية الأسرة والمدرسة للصداقات لأبنائهم الذين يكونون في الأسرة أو في المدرسة. الأمر الثالث من أسباب الوقاية من الانحراف الفكري وضع العقائد الصحيحة التي بإذن الله يحمي الأبناء أنفسهم من هذه العقائد الفاسدة. فإن الأبناء يحاول بعض الناس أن يقتنصوا هؤلاء الأبناء فيجعلوهم معاول هدم لمجتمعاتهم، سواء من خلال جعلهم يتبنون أفكار غلو وتطرف تجعل الإنسان يكفر أباه وأمه، وتجعل الإنسان يرى جواز قتل نفسه بما لا فائدة منه، أو أفكار إبعاد للأمة عن دينها، أفكارا جافية تجعل الناس لا يلتزمون بالشريعة، وتجعل الناس يبعدون عن أحكام ديننا. ومن هنا لا بد من أن تقوم الجهود الكثيفة من المدرسة والأسرة لأبنائنا لحمايتهم من هذه الأفكار المنحرفة. وجدنا عددا من هؤلاء الذين تبنوا هذه الأفكار المنحرفة في أول أمرهم دخلوا بأمر بسيط سهل، لكنهم لم يستطيعوا أن يتركوه، فبالتالي وقعوا في أمور عظيمة كبيرة. جلست مع أحد الناس الذين تبنوا فكرا منحرفا، جاءني هو الذي جاءني، أصل مجيئه إلي أن ابن عمه جاءني وقال: ابن عمي يريد أن يذهب إلى الشيشان وأبوه ليس له إلا هو، وأبوه كبير السن ويحتاج إلى رعاية ابنه. سألته عن سنه، قال في 19 أو 18 في السنة التوجيه. قلت: عله يجيني وأكد عليه، ولا عطني رقم تلفونه علشان أكد عليه أنه يأتيني. موعدكم إن شاء الله بعد غد بعد المغرب تأتوني. بعد غد جاءني صاحبي الأول قال: ابن عمي لم يحضر إلى بيت أهله من 3 أيام، وأنا ما أدري في أي مكان هو، وجواله ما يرد علينا. قلت: حاول له واحرص عليه. جاءني بعد يومين يوم الأربعاء بابن عمه، وجلست أنا وياه. قلت: وش عندكم وش؟ قال: هناك عندنا استراحة في شرق الرياض، وعندنا نحن مجموعة قرابة 15 نفر، عندنا أستاذ
وعندنا 14 من الطلاب من أمثالي. الأستاذ يدربنا على تدريبات رياضية، تدريبات رماية، وسألته ما مقصودكم وإلى أين تذهبون؟ قال إن شاء الله نحن عندنا نية نذهب إلى الشيشان. والأستاذ جزاه الله خير كلم بعض أهل الجهاد في الشيشان، وكلم بعض داعمي الأعمال الخيرية من المملكة، تكفلوا بالتذاكر وتكفلوا بالنفقة، وهناك في الشيشان إن شاء الله يستقبلوني ونقاتل معهم. فسألته ستذهب للشيشان مباشرة ولا عندك نية ذهاب إلى منطقة أخرى؟ قال لا، نحن إن شاء الله نذهب إلى مكة نزيد فيها التدريبات وبعد ذلك نذهب إلى الشيشان. سألته عن هذا المدرس متى معرفتك به؟ قال معرفتي به من 4 أشهر، وقبل ذلك قال أنا ما أعرفه. طيب كيف وثقت فيه؟ قال زملائي ذهبوا بي إليه ويثنون عليه. قلت وش اللي يضمن أنكم إذا رحتوا لمكة ما يكون جهادكم، تغيرون جهادكم، تصبحون تجاهدوننا من قريب؟ قال لا، احنا يمكن إن شاء الله نروح للشيشان ونقاتل هناك. فسألته هل الأفضل، أنت الآن ابن 19 سنة وحافظ للقرآن، كان أخبرني أنه حافظ للقرآن وعندك استعداد ورغبة في التعلم، فأيهما أفضل، أن تكون عالما أو أن تكون مجاهدا؟ قال لا، الجهاد أفضل. قلت لا، العلم أفضل. قال كيف العلم أفضل؟ قلت النبي صلى الله عليه وسلم يقول العالم، مثل النبي صلى الله عليه وسلم العالم بالبدر، ومثل العابد بالنجوم، وقال فضل العالم على العابد كفضلي على أدناكم، وكفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب. ومن أنواع العبادة الجهاد. والدليل على هذا قول الله عز وجل ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين. فالنبيون في أعلى المراتب، هم المرتبة العليا. ثم قال والصديقين وهم العلماء. ثم قال والشهداء في المرتبة الثالثة الشهداء. والشهادة أعلى وأرفع مراتب الجهاد. ثم جعل بقية الصالحين في المرتبة الرابعة. ويدلك على هذا أن العالم الواحد بإذن الله يتمكن من تربية آلاف الناس من المجاهدين ومن غيرهم من الصالحين والمنفقين. ففضل العالم الواحد أعظم من فضل مئات الشهداء ومئات المقاتلين. فقال لي لكن ابن المبارك يقول يا عابد الحرمين لو أبصرتنا لوجدت أنك بالعبادة تلعب. وجاب لي قصيدة ابن المبارك المعروفة. قال والنبي صلى الله عليه وسلم يقول إن في الجنة 100 منزلة أعدها الله للمجاهدين في سبيله. قلت الحديث حديث صحيح وثابت، لكن النبي صلى الله عليه وسلم قد تكلم في حديث آخر ببيان أن العالم أفضل من المجاهد. ومن هنا فنحن نتبع كلام النبي صلى الله عليه وسلم. ويمكن هناك مئات المنازل ومئات المراتب قد أعدها الله للعلماء. وأما بيت ابن المبارك فهذا عالم من العلماء ما ينبغي أن يقدم على النصوص الشرعية. ثم هو ابن المبارك ما قارن بين العلم والجهاد، إنما قارن بين العبادة والجهاد. فلا يصح أن تجعل في المقارنة بين